تعد الإصابة بديدان البطن من أكثر الأمراض انتشارا، وقد تكون مصاب بها وأنت لا تعلم. فهذه الديدان يصاب بها الكبير والصغير على حد سواء، وهي نوع من أنواع الجراثيم الطفيلية التي تعيش في أمعاء الإنسان وتتغذى على غذائه، وتسبب للمصابين بها العديد من المضاعفات. وفي هذا الفيديو إن شاء الله سوف نتعرف وإياكم على أهم أعراضها. الجوع المفرط حتى بعد تناول الوجبات في الوقت المحدد يمكن أن يكون علامة على الإصابة بديدان في الأمعاء، وخاصة الديدان الشريطية أو الدبوسية، ويمكن أن تعيش هذه الديدان لفترة طويلة من الزمن دون أن يكون لديك أي معرفة حول هذا الموضوع، حيث أن الديدان تسلب من الجسم جميع العناصر الغذائية الأساسية، مما يجعلك جائعا أكثر من الطبيعي. عند وجود ديدان في جسمك يحصل جسمك على عناصر غذائية أقل مما كنت تحصل عليه عادة، لأنك عندما تشعر بالجوع تبدأ الديدان في تناول الطعام الذي تتناوله، مما يجعلك تفقد الوزن، لأنه رغم تناولك للطعام كالمعتاد إلا أن جسمك لا يمتص السعرات الحرارية والمواد الغذائية التي يفترض به امتصاصها، لأن الديدان تسرقها منك. من أهم أعراض الإصابة بالديدان هي الإصابة بفقر الدم، حيث أن هذه الديدان تتغذى على خلايا الدم الحمراء وتسبب انخفاض في عددها في الدم، وهذا يؤدي إلى فقر الدم لدى الأشخاص المصابون بها. يمكن أن تسبب الإصابة بالديدان المعوية التهابا في بطانة الأمعاء، الأمر الذي يؤدي إلى الإسهال المزمن، كما أن النفايات السامة التي تنتجها الديدان يمكن أن تسبب الإمساك المزمن والغازات والانتفاخ والغثيان وحرقة في المعدة. وإذا كنت تتناول أطعمة غنية بالألياف يوميا ولا تزال تعاني من الإسهال أو مشاكل أخرى في الجهاز الهضمي، لا بد لك من مراجعة الطبيب المختص. تعد المعاناة من الحكة الشرجية وخاصة ليلا أحد مؤشرات الإصابة بالديدان، لا سيما عند أولئك الذين يعانون من الديدان الدبوسية التي تزداد باستمرار في ساعات الليل عندما تضع الديدان الأنثوية بيضها، الأمر الذي يسبب الأرق أيضا. والعدوى بالديدان الدبوسية من الممكن أن تنتقل بسهولة، وهي أكثر انتشارا بين الأطفال الذين تتراوح أعمارهم ما بين 5 إلى 10 سنوات تقريبا. قد يكون التعب أيضا أحد الأعراض بالإصابة بالديدان، إذ يرتبط هذا مع الديدان المعوية التي تستنزف الجسم العناصر الغذائية الحيوية من خلال تغذيتها على الطعام الذي تتناوله، مما يؤدي إلى سوء امتصاص الفيتامينات والمعادن والدهون والكربوهيدرات إلى جعل الجسم ضعيفا، الأمر الذي يجعلك تشعر بالإرهاق. قد تسبب الديدان التي تغزو الأمعاء الإصابة في التهابات الجسم، الأمر الذي بدوره يسبب العديد من مشاكل الجلد، والتي تشمل ظهور الطفح الجلدي والإكزيما والتقرحات وغيرها من أشكال الحساسية الجلدية. يحدث هذا بسبب السموم والنفايات التي تطلقها الديدان، والتي تسبب زيادة في مستوى الحمض في الدم. قد تزيد من فرص الإصابة بتقلب المزاج والاكتئاب والقلق والهلوسة البصرية، حيث تحتوي الأمعاء على الناقلات العصبية الضرورية لصحة الجهاز العصبي المعوي، إذ من الممكن لنفايات الأيض السامة التي تنتجها الطفيليات الموجودة في الأمعاء مهاجمة هذه الناقلات، مما يسبب العصبية والأرق وتقلب المزاج وحتى الاكتئاب.